مرحبا، فيني فوت؟ كتير خفت إبك، بحياتي كلها ما عشت هذا الخوف. لو صار له شي ما كنت تحملت، كنت انتهيت. إفسون تركت لي الأولاد أمانة، هي أمنتني فيهم. بعرف، بس هنن بخير. عمر منيح وهو بالبيت. خلص مرقت، وإن شاء الله ما بتنعاد. هي لقيتك تحت كلياتهم عابسين وقالبين خلقتهم. شو عم تعملي؟ انتي ليش اجيتي؟ اجيت مع ابك اطمن. شبك؟ هالغراض لشو؟ ليش عم تضبي؟ ردي عم بسألك. ما عاد إلي شغل بهالبيت. فعلا معه حق، وثق فينا وأمنا ببيته وغلطنا. عن جد أنا ما عم استوعب يلي عملته. هاي المصيبة صارت بسببي أنا. انتي عم تستفزيني، بلاهن هدول الدموع. ناز اتركيني بحالي. انتي اللي لازم تمشي، عمر كان رح يموت بسبب استهتارك وسراب دفعت الثمن. ناز حاج تقسي علي وارحميني، أنا عم موت من الإحساس بالذنب. شو قلك لكان؟ قلك برافو؟ ناز بكفي، مو شايفة حالة أختك ما نشفت دمعتها من امبارح؟ وشو دخلك؟ أنا بقول يلي بدي أقوله. خليها تضل عم تبكي لحتى ينشفوا دموعها، بتستاهل، لأنه أنا كان ممكن ينشفوا دموعي على أخي بسبب استهتارها. كل يلي صار مسؤوليتك أنت. نسيانة إنه أخوها كمان؟ قولي لها إلها برافو. بسببي أنا، معها حق بكل كلمة قالتها. ليكي لا تجننيني، فهميني شو عم يصير. ليش تركتي ولوين رايحة؟ هاد بدل ما يعمل لك تمثال بنص البيت. ايه عمل لي تمثال غير شكل، حملني مسؤولية كل يلي صار. عم تمزحي؟ أبداً، بدال كلمة شكراً طلعت مقصرة. هو يلي قلعك؟ يقلعني أنا؟ جنيتي أنتي؟ أنا ما حدا بيقلعني، أنا يلي تركت. دخيلك يا ربي، مجنون يحكي وعاقل يسمع. إذا ما قلعك ليش لتروحي؟ فهميني أنتي جنيتي؟ سراب اهدي وخليكي عاقلة. اسمعيني كتير منيح، أنا عاقلة وماني بحاجة نصايح حدا، مفهوم؟ والأيام بيناتنا. فاروق كنجير ما رح يرجع يشوفني بهالبيت إذا ما هو إجا لعندي وترجاني. لو صار له شي ما كنت تحملت. الوضع مستقر وفي يطلع. لو يفيق عمر، لأني كتير كنت حابة أشوفه. تفضل. فاضي شوي فاروق بيك؟ تفضل. يلا أنا رح طلع على عمر وكمان بشوف البنات شوي. قلت لنا ما عاد بدك تسمع ولا كلمة، بس في شي لازم أقول لك إياه. شكراً جيم، أنقذت حياة ابني وأنا كتير مقدر هذا الشيء. فاروق بيك، سراب هي يلي أنقذته، لولاها أنا ما كنت دريت بشي. جيم، برأيي في أخطاء ما بتغتفر، لو دايرة بالها ما كان صار هيك أساساً. إذا كنت جاي مشان هيك. لا، وفي شي تاني. نيسان عملت هاي الأكلة إلي. عملتها لإلك؟ إيه، يعني نيسان وسراب ما دخلهم، أنا السبب باللي صار. شوف، مو بطولة أبداً إنك تيجي لعندي وتحمل حالك المسؤولية مشان تحميهن. مالك مضطر أبداً تعمل هيك. هي مالا بطولة، هي الحقيقة. أنا بالصدفة حكيت قدام نيسان قديش بحب هاي الأكلة، وهي راحت عملت لك إياها وحطت فيها صنوبر. إيه صح، بس هي عملتها كرمالي. حتى اللي عم تقوله ما بيعفيها من المسؤولية. اللي عملته غلط كبير وما بيتمرق أبداً. سكر على السيرة. في شي تاني؟ لا فاروق بيك. سراب رايحة، مشان الله اعمل شي. بابا، أوف منك.